يم الحديقة بيت كبير بوحده. أنا هاي منطقتي، بس ما شايفة بيت هناك، أول مرة أسمع. والله انا عن نفسي اخاف، قاعد بسوق الجمعة بالقسم الداخلي ولا قاعد ببيت بوحده، يا عود تخوف. وين قاعد بوحده؟ احكي صدق تشاقه، واحد يتمرض ينتهي تصير عليه مشكلة، من يوقفني من يدري بي، ما اعرف شلون انت تفكر، والله ما اعرف يا ايمن، موضوعك يدوخ، دائما اصبر عليك ولا شلون قاعد بوحده. جاي يشوفون ذيك المرة الواقفه هناك يم الشجرة؟ ما جاي أشوف أي واحد أيمن، وين؟ قبل شوي طلعت، ما اعرف وين راحت، المرة ايش لابسه اسود يم الشجرة. ماكو يا معود ولا مرة، هاي شبيك؟ ايمن تغطى زين من تنام بالليل، هاي نتائج اللي قاعد بوحده البيت. لا والله انا شفتها متاكد، المرة لابسه اسود. ما اعرف. اخاف لابسه احمر على ايد الحب، يا معود تغطى زين يا مرة، اخاف ماخذ برودة البارحة. انا متاكد شفتها، هاي نفسها شفتها بالحلم البارحة. عجيب.